أين يذهب المجاهد الشهيد؟ كل التنظيمات الجهادية وكل الشيوخ المنظرين للجهاد تجدهم يستشهدون بهذه الآية: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. السؤال الأول الذي يطرح نفسه هو: ما هو وجه التفضيل في هذه الآية؟ أليس الكفار أيضا أحياء في نظركم بعد الموت؟ فلا تحسبن الذين ماتوا كفارا أمواتا بل أحياء عند ربهم أيضا. لكن هذا ليس هو الموضوع الرئيسي. الموضوع الرئيسي هو إلى أين يذهب الشهيد بعد موته بحسب هذه الآية وبحسب مفسريها وبحسب كتب الحديث. الكثيرون يعتقدون أن الشهيد يذهب مباشرة للقاء الحور العين ولقاء الشهداء السابقين ولقاء الصحابة والرسول، بل إن بعض الاستشهاديين يقومون بعرس قبل العمليات الانتحارية حتى يجهزوا الشهيد للحور العين، أو يقولون له: بلغ سلامنا إلى الصحابة وإلى فلان وإلى علان. وبعضهم يعتقد أن الشهيد حين يموت مبتسما، لأنه في اللحظات الأخيرة من مفارقته للحياة رأى الحور أو رأى خيرات الجنة فابتسم لأنه كان فرحا بها. طبعا هذا كله خرافات، والابتسامة ترجع إلى تغيرات تحصل في اللحظات الأخيرة على عضلات الوجه، ويمكن أن ترى هذا على وجوه الكثير من الناس في كل الأديان، كل المذاهب، كل المجتمعات بدون استثناء. لكن المزورين يريدون أن يظهروها كأنها كرامة خاصة بالمجاهدين المسلمين فقط. جاء في تفسير الطبري عن مسروق بن الأجدع قال: سألنا عبد الله ابن مسعود عن هذه الآيات: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا إلى آخره. قال: أما إنا قد سألنا عنها فقيل لنا أنه لما أصيب إخوانكم بأحد جعل الله أرواحهم في أجواف طير خضر ترد أنهار الجنة وتأكل من ثمارها وتأوي إلى قناديل من ذهب في ظل العرش. ويؤيد هذا الكلام ما ورد في صحيح مسلم حيث يقول الحديث: أرواحهم في جوف طير خضر لها قناديل معلقة بالعرش تسرح من الجنة حيث شاءت ثم تأوي إلى تلك القناديل. وفي صحيح الجامع للألباني: أرواح المؤمنين في أجواف طير خضر تعلق في أشجار الجنة حتى يردها الله إلى أجسادها يوم القيامة. يعني باختصار شديد، الشهداء لا يذهبون للحور العين ولا للملذات التي يعتقدونها، بل هم بحسب هذه النصوص الصحيحة سيعيشون داخل حواصل طير، أي سيعيشون داخل الفضلات إلى يوم القيامة، وكل بالدليل بالقرآن والتفسير والسنة.